هذا نداء الى رئاسة الوزراء. اني صاحب هذا البيت اللي قاعدة بيه همسة ماجد، صار لها اكثر من سنتين ما تدفع ايجار ولا تقبل تسلم البيت، ولا تقبل تسلم البيت. وهسه اجينا ننفذ، عندي امر قاضي حتى ننفذ في البيت. شكل الضغوط على كل القوى الامنية واتصلت على كل الرؤساء ورئاسه الوزراء، جو اتصلوا بيهم حتى يوقفون عملية التنفيذ. هذول الناس اللي اجوي حتى يوقفون عملية التنفيذ. اني اريد بيتي هسه، اليوم اريد بيتي، اليوم اني اريد بيتي. اذا همسة ماجد عندها هيك سلطة، اذا خلينا نروح نلبس شيلات ونقعد ببيوتنا. هاي اختها قاعدة هناك، جاية فرضت ضغوطات على كل الاجهزة الامنية اللي جايين. هذول كل الاجهزة الامنية اللي جايين، هذا كل الاجهزة الامنية. انا كل الاجراءات مستنفذها، اخذت شهر. هذول الاجهزة الامنية، هاي كل الاجهزة الامنية موجودين، ومارست ضغوطات بواسطة جهات عليا من رئاسة الوزراء. شخص واقف هناك باص شارع، صاعد سيارة جكساره، صاعد سيارة جكساره. وهاي مجموعة ثانية هنا واقفين، الثاني واقفين، ومارسوا ضغوطات على كل الاجهزة الامنية بما فيهم المنفذين العدليين، سوت عليهم ضغوطات واتصلوا عليها من جهات عليا من الوزارة. فاني هسه اريده، اللي اريده، هل احنا عايشين بدولة لو عايشين بغابه؟